أعرف من حضرتك إزاي عرفت أم كلثوم أو إزاي لحنت لها؟ لا انا يعني عرفتها بظروف غريبه. يعني انا كنت عامل الجزء الاولاني بتاع حب ايه. ف ومرحوم محمد فوزي سمعوا وانور منسي سمعوا، فكانوا كلموها قالوا لها عليه. فلما دعيت لسهره فيها ام كلثوم تصورت ان الدعوه عشان كان امير بن اختها ابراهيم خالد كان رمسيس نجيب عايز يطلعه، هو ولاد مغني وصوته كان كويس بس هو مش غاوي يحترف يعني. ما اعرفش هو فين حتى دلوقتي يعني. كان عايز يعملوا فيلم، فتصورت ان السهره معموله عشان اتعرف بيها، عشان عايزاني الحن لابراهيم خالد يعني. فبعد ما قعدنا وكله جت حتى هي غنت يوميها، غنت حاجه قديمه للاستاذ اصبي يعني. فجابوا لي العود قالوا غني ايه؟ ام كلثوم قاعده غني ايه؟ في ايه يا فوزي؟ في ايه؟ قال لي يا اخي والحب ايه؟ قلت له حب ايه؟ ام كلثوم قاعده حب ايه؟ لاني انور منسي حافظها، كنت بروح عنده في البيت فراح قايل البيات بتاعها بالكمان. طبعا كسفت جدا وما بقتش عارف اعمل ايه. فقالت لي تعالى جنبي هنا، تعالى. فقمت اوتوماتيك كده من غير ما اعرف ايه اللي بعمله يعني، لقيت نفسي قاعد جنبها. قالت لي سمعني اللي بيقولوا انك عامل حاجه حلوه اسمها. قلت لها يعني غنوه يعني؟ قالت لي بس قولها. فقلت الجزء الاولاني اللي انا عامله وقلت وارتباك طبعا. جيت اقوم قالت لي لا لا خليك قاعد قولها تاني. ايه اللي بتقول ده؟ قوله تاني. تالت. تاني يوم ادتني ميعاد في البيت، فبرضه انا فاهم ان ده ابراهيم خالد. فجبت فوزي قلت له بقول لك ايه، حب ايدي لا تنفع ابراهيم خالد ولا نيله ولا مش هديها لا، ما انا مالي، انا لسه ما خلصتهاش وبعدين انت بتحرجني ليه يعني. قال لي بس روح لها عايزاك. فرحت لها البيت الصبح. الكلام بقيت الكلام قلت لها كلام مين؟ قلت لها عبد الوهاب محمد. قالت لي مين عبد الوهاب محمد؟ قلت لها صح. يعني فين ده؟ قلت لها بيشتغل في شركه قالت لي معاك نمره التليفون؟ قلت لها اه. طلب. طلبت عبد الوهاب في الشغل. قلت له عبد الوهاب اركب تاكسي وتعالى على فيلة ام كلثوم. قال لي على الصبح هتهزر معايا يعني؟ قلت له والله يا شيخ ما بهزر معاك، انا بكلمك من عندها وهي قاعده قدامي اهي. راحت ماسكه التليفون قالت له عبد الوهاب انا ام كلثوم خد تاكسي وتعالى. وراحت قافله السكه. وكانت حب ايه. طب أشهر الأصوات اللي اكتشفتها حضرتك مين؟ عفاف راضي مفيش شك من الاصوات اللي كان لها تواجد سريع جدا. سميرة سعيد يعني أنديتها يمكن تاني لحن بس هو اللي اتعرف مع الناس، اللي هو علمناه الحب. عزيزة جلال في مستنياك. ميادة في كل الألحان الأولى بتاعت الأغاني. أنا سعيد بيهم جدا رغم إن يعني بعضهم ما يعني أنا نفسي عفاف تغني تاني بشكل عنيف يعني. يعني عايزة لأن عفاف النهارده فيها إمكانية أكثر من الأول 10 مرات حقيقة يعني.